واحدا احدا فردا صمدا حيا قيوما دائما سرمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون واشهد ان الموت حق والقبر حق وسؤال منكر ونكير حق والبعث حق والجنة حق والنار حق وأن الله يبعث من في القبور وإليه النشور. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وترحم على محمد وآل محمد وتفضل على محمد وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت وتحننت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم سلم على محمد وآل محمد كما سلمت على نوح في العالمين. اللهم امن على محمد وآل محمد كما مننت على موسى وهارون. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والأوصياء والصديقين وملائكتك المقربين وعبادك الصالحين من أهل السماوات وأهل الأراضين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات انك مجيب الدعوات انك غافر الخطيئات انك مبدل السيئات باضعافها من الحسنات انك على كل شيء قدير. الله اكبر. اللهم ان هذا المسجى بين ايدينا عبدك وابن عبدك وابن امتك نزل بك وانت خير منزول به. اللهم انك قبضت روحه اليك وانت غني عن عذابه وهو مفتقر الى رحمتك. اللهم انا لا نعلم منه الا خيرا وانت اعلم به منا. اللهم ان كان محسنا فزد في حسناته وان كان مسيئا فتجاوز اللهم عن سيئاته. اللهم ارحم غربته وانس وحشته وصل وحدته واكشف كربته ولقن حجته وجاف الارض عن جنبه وصحت بالوحيد مع ارواح المؤمنين وعرف بينه وبين اولياء الطاهرين محمد واله المعصومين صلواتك عليهم اجمعين واخلف على عقبه في الغابرين واجعلهم من ورث الجنه النعيم. وارحمنا اذا توفيتنا يا ارحم الراحمين. الله اكبر. فاتحه.